السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، كما راكم تشوفوا اخوكم رفيق ديما معكم حلقة مرا حلقة، مسلسل اليوم عندنا عدة طلبيات وعدة ولايات وعدة موديلات. اثاث مستقبل العلمة كما راكم تشوفوا الشعار الوحيد للثقة والأمانة والمصداقية. شوفوا الطلبية اللي تخوتنا من مدينة العلمة، هذا خونا من مدينة العلمة demandانا في الموديل pilote L standard. هذا السعر تاعو 8 ملايين و800، اسمعوني مليح، 8 ملايين و800، انعم باسعار الورشة، لا ضمان 5 سنوات، ال carcasse en bois rouge éponge 36 ressorts. وزيدوا شنو اكد لي على la finition، اكد لي على الاتقان، اكد لي على الدقة في العمل. هذا السعر تاعو 8 ملايين و800، الضمان قلت لكم 5 سنوات، خدمة la finition والاتقان ما شاء الله الحمد لله. اثاث مستقبل العلمة راهي درجه فوق درجه. روحوا للطلبيه تخاوتنا من ولاية سطيف. قلت لكم انا اللي يدي عليا حاجة يعاود يولي. هذا داو matelas بركة، matelas matelas داو matelas والسراق يعاودوا داروا الصالون عند اثاث مستقبل علمه. اثاث مستقبل علمه واش يبين لك هنا؟ باللي الثقة امانه مصداقية 1000%، مش 100%، 1000%. كما راكم تشوفوا احنا راكم تشوفوا فينا في الفيديوهات تاعنا مناش من الناس هذوك اللي يكذبوا ويصوتي وينكزوا هكذا وهكذا بيبيعوا. احنا الحمد لله نبيعوا حنا سلعتنا اللي ما تستاهلش نكز عليها ولا نصوتي عليها، ولا يدير فيك الثقة يدير، ما ظل تصوتي ما ظل تنكز. روحوا للطلبيات خاوتنا من ولاية جيجل. كما راكم تشوفوا demandانا في الموديل غوتشي ال confort، الجوتشي الاصلي، الجوتشي الضخم، الجوتشي الفخم، الجوتشي العملاق. هذا السعر تاعو 17 مليون و900، في ال carcasse en bois rouge éponge 30 6 ressorts. هذا قد راهو دايرة 23 مليون، واللي يقول لك اللي راه يبيع لك فيه 23 مليون يقول لك هذا مش كيفو. تجيب تاع 23 مليون ونجيبو تاعي تخاف تلقى تاعي خير من تاعو. هذه 1000%، 1000% بلي تلقى هذا خير من تاع 23 مليون. هي قضية فايده برك، وكاين اللي يدي فايده قليله وكاين اللي يدي فايده كبيره، هذا ما كان برك، مش قضية خير وخير. انا معروف الحمد لله. هذا الاصلي، هذا ال confort، هذا العملاق، 17 مليون 900 في 7 places. روحوا ال six places، هذه ال six places spécial تاع الطلبيه تاع خاوتنا من مدينة العلمه. كما راكم تشوفوا راكم تلاحظوا هيا واش هو الفرق بين هذا وهذا. قليل وين تلقى غوتشي confort بال hêtre، قليل قليل. راكم خديما لونسي لكم الغوتشي confort العملاق، قليل وين تلقى غوتشي ضخم كيما هذا بال hêtre. بصح ال hêtre اللي درنا له حنا الرجل تاعو spécial، الرجل تاعو دير كيما نقولوا خشينه. شوف الرجل تاعو هذه spécial تاع كيما نقولوا غوتشي confort، هو عملاق، لازم حاجة اللي تكون كيما نقولها قدها. كما راكم تشوفوا هذا ال tissu اسمه شوبير numéro 2، السعر تاعو كيف كيف، السعر تاعو هذا 14 مليون و900. راكم تشوفوا يبيعوا لكم فيه الظهر مع فرغان، ها راني شفت المرة اللي فاتت الظهر فرغان والخدمة ماهيش pliage à main. كما راكم تشوفوا ها هاني شفت واحد حطوا لكم ب 15 ونص الظهر فرغان، اللي نبيعوا فيه احنا ب 10 ونص. فهموا، هذاك اللي يبيعوا لكم 15 ونص انا نبيعوا لك 10 ونص، ما تقارنش هذاك بهذاك. هذا قارنوا ليه نبيعوا لكم فيه ب 19 20 23 مليون، نروح قارنوا بهذا. هذا هو الكوتشي confort. بان نهضر لكم هكذا ونفهمكم باش تعرفوا السلعة، خاطر كاين هذاك اللي يخرج لك في الفيديو يشطح ويدير ويدير، هذاك غير عارف باللي يدوخك. حنا الحمد لله السلعة تاعنا ما شطحنا ما صوتينا ما نكزنا ما والو، الحمد لله الناس مدايره فينا الثقة، ولا خاطر لا قاصدين الثقة والامانة والمصداقيه. زيارتكم شرفنا. المقر تاعنا مدينة العلمه حي صبايحيه، والسلام عليكم ورحمة الله.